بسم الله الرحمن الرحيم. تمرين ديال الدرجة الكلوريمترية ديال شي حليب، شي سوليسيون سكون ابيل لو دوغري كلورومتريك. فيديو مختصر 10 دقائق. نضعكم في الصورة. عندي هنا واحد سوليسيون اسيد، ها هي محلول حمضي ولكن ديال الحليب. دابا الحليب حاطينه في الماء، هذا محلول حمضي. استاذ الحليب حامض مالك ما عمرك دقتيه، ولكن المشكل هو ان الحموضيه عندها واحد لا ليميت، الا فاتها اش غتشرب ديال مشيتي فيها. الحليب يمكن تحمل الحموضيه ولكن في حدود، اما الا فتها مشيتي فيها الشريف. دابا حنا بغينا نتيقنوا بان الحليب طري، معناه ممكن تشربوا ديال ما كاين حتى مشكل. هانيه تبعوا الحليب باش يكون طري، الحليب باش يكون فغي تيعطيونا واحد المعلومه فيه. كيقول لك اسيدي هاد الحليب هذا فيه تيطبعوه فيه تيقول لك 1 دوغري كلورومتريك، تيكون مطبوع تيقول لك اخويا هذا راه فيه واحد دوغري معين، ولكن تيعطيك واحد المعلومه تيقول لك بان الدوغري القصوي، الدوغري القصوي شنو هو؟ تيقول لك مثلا 0.1 غرام ديال لاستيد في الليتر، ما يفوتوش. دابا هاد 0.1 غرام في الليتر تيعبروا عليها بهذا الرمز هذا. يعني الا لقيتي دابا كاتبين 1 دوغري دي 1 دوغري كلوريمتريك، عوض ما يكتبوا هاد ولكن تيكتبوهم جوج. دابا شاري حليب ياك، شوف شاري الحليب اسيدي قال لك باش يكون طري نظري، باش يكون طري خاص اطرو د الحليب، اطرو 1 لتر الحليب ما تفوتش 0.1 غرام ديال لاستيد. يعني تكون لاستيديتي 0.1 غرام، يعني لا كونسونطراسيون ماسيك غادي نرجع ليها بري. وهاد 0.1 تنخليوها لان تيعطيوها لينا كمعلومه، طرفوها خليها. حنا غنمشيو نشوفوا الحليب ديالنا واش طري. اشنو هو تعرفوا واش طري؟ انت غتقلب شحال من غرام د لاستيد في الليتر هذا. دابا هذا هو اللي باغي نشوف شحال فيه. غنمشي نقلب هذا كل لتر منه شحال فيها من غرام د لاستيد. اما هاد المعلومه راه معطيه ليا خارج التجربه. هما قال لي الطونسيون باش تعرف الحليب طري، ها المعلومه اللي خصها تكون، ماشي هذه كاينه هنا، لا خصها تكون. راه نشوفوا بعدا اش كاين. تنديروا الدوزاج، تنقلبوا على ليكيفالونس. نديكم الهدف نيشان، تتمشي لا رولاسيون ديكيفالونس، تدير سي ا فوا في ا تساوي سي بي فوا في بي او. في ا كاينه في التمرين، سي ا ما عنديش، سي بي كاينه في التمرين، في بي او كاينه في هذوك الممسات واللعيبات راكم عارفينهم. غتمشي تلقى لا فالور ديال السي ا هي سي بي ملتيبلي بار في بي او ديفيزي بار في ا. تجبد نعامس الحاسبه غادي نعطيكم شي رقم من عندي. مشيتي اسيدي حسبتي لا فالور تاع السي ا لقيتي 1.6 مثلا 10 - 2 مثلا قلت مثلا مول بار لتر. لقيتي دابا السي ا، دابا غيقول لك واش هذاك الحليب طري. اش خصك دير؟ خاصك من هنا من السي ا تقول لي كل لتر هنا شحال فيه من غرام ديال لاستيد. كل لتر شحال فيه؟ ساهله. واش عقلتوا على لا كونسونطراسيون، لا ديفينيسيون دو لا كونسونطراسيون مولير، وعقلتوا على لا كونسونطراسيون ماستيك؟ عقلنا عليها استاذ. تعال شكون هي السي استاذ؟ ان سور في. طيب شكون كونسونطراسيون ماستيك؟ ام سور في. طيب يتحطوا بجوج ما تلفش، خاصك ترولي بيناتهم. اشنو هي لا كونسونطراسيون مولير؟ شكون هي ان؟ سي لا ماس سور لا ماس مولير وضرب فيه في. غتعطيك سي ايغال شكون هي بوتيت ام سور في؟ ما بانتلكش. بوتيت ام سور في هي كونسونطراسيون ماستيك، اذا هي لا كونسونطراسيون ماستيك سور لا ماس مولير. من هنا غتجبد لا كونسونطراسيون ماستيك. شكون لا كونسونطراسيون ماستيك؟ هي لا كونسونطراسيون مولير في لا ماس مولير، وهذه علاقه درتها في الاولى بكالوري. تحطها هي اللي غتفك بها المشكل. امشي نفكوا المشكل. تعالوا شوف نحيد هذا الشيء واستاذ حيدو. سير على الله. طاحت البروصه ياك ما غطيح في الامتحان. هذه تساوي سي شحال؟ 1.6 10 بيسونس موان 2. لا ماس مولير د لاستيد تكون في لي دوني
مثلا ناخذ مثال اللي عندي هنا هو 90 خويا غدير الكالكول معايا 1.6 موان 2 فوا 90 عطاتني 1.44 الله يرحم امك يعطيني الوحدات شكون هي السي مول باغ لتر شوف هادي مول باغ لتر شكون هادي غرام بار مول افيك مول باي هي غرام باغ لتر هذه هي لا كونسونطراسيون كوا ماسيك شتي هاد لا كونسونطراسيون ماسيك ديال الحليب اللي عندي الحليب اللي درت ليه المعايره ديال الحليب اللي ناوي نشربو هذه لا كونسونطراسيون ماسيك ديال الحليب اللي خوك بغا يدير ولكن خصو يتيقش يدير ولا يدير ليه كويك يكبو يعطينا اتساع دابا اش كاين هذه هي لا فيغيتي هذه هي الحقيقه دابا المعلومه اللي عطاونا شنو هو تي كونطري الى ما فات 0.1 غرام باغ لتر 0.1 شحال اخويا عندك هنا نتايا عندك 1.44 غرام باغ لتر صافي دير كوا ان تجاوزتي القيمه اللي كاينه هنايا شفتوا ولا ما شفتوهاش تجاوزتي القيمه اللي كاينه هنا تجاوزناها لان 1 دوغري قالوا لي 0.1 غرام نشوف هاد لا فالور واش فعلا هي اللي عندي هنايا 1.0 غرام سي تري بيان هنا سمحوا لي واحد المعلومه مشات ليا سمحوا لي دابا 1 دوغري تتعني هذه اكسكيزي موا بزاف دابا 1 دوغري على ديفينيسيون ديالها اما باش يكون فغي لان المعلومه تكون في لي دوني الا بغيتيه يكون فغي خاص تكون الدوغري ديالو قل من 18 دوغري المعلومه لان تكون في لي دوني المعلومه يلا طليت عليها ماشي مشكل دابا هاد 1 دوغري هذا هو لا ديفينيسيون ديالو هي 0.1 غرام ديال لاستيد في الليتر ولكن واش صالح ولا ما صالحش غيكون صالح للشرب الا كان لو دوغري قل من 18 هذه غنحولها انا باش نعرف الحقيقه الا كان 1 دوغري فيه 0.1 18 دوغري فيها في شحال ضربها في 18 الا ضربنا هذه في 18 تعطيني 1.8 غرام باغ لتر معنى ان المعلومه اللي غادي تخلي الحليب نعرفو انا واش نشربو ولا لا ماشي الفوقانيه ولكن التحتانيه لان كتبوها في لي دوني قالوا لي هذاك الحليب تاع كونطري الا كان الدوغري قل من 18 مني غادي يقول لك اوليدي قل من 18 انت شد هاد القيمه ضربها في 18 وتعطيك هذه دابا رجعوا معايا شحال اخويا لقينا حنا لقينا 1.44 باغ لتر خويا شنو هي امتى تيكون فري الا كانت قل من 1.8 شحال عندك انت 1.44 معناه ما وصلش 1.8 معناه شرب مع راسك اذا اعيد غير يقول لك الحليب طري ولا ما طريش اول حاجه لا ريلاسيون ديكيفالونس ثاني حاجه خرج لي السعر ثاني حاجه خص توصل لهادي هذه هي الساروت هو هذا خاص توصل لهادي ما كاينش اللعب توصل لهادي دير الكالكول ديالك لقيتي الكالكول لقى لا كونسونطراسيون ماسيك وكتب فيها هذه هي المعلومه اللي في الحليب درنا ليه المعايره خليها اجي رجع لي دوني في لي دوني غتلقى قال لك اخويا 1 دوغري يقابل هذه معلومه ويقدر ما يعطيوهاش ولكن المعلومه اللي غتهمنيه هو غيقول لك امتى تيكون طري تعطيك لانفورماسيون تيقول لك اخويا طري الا كان قل من 1.8 غرام بار لتر وانت راك لقيتي 1.44 غرام باغ لتر تقول لي لقيت قل من هذه اذا اخويا طري وتخاف دابا ما يعطيكش هذه المعلومه هذه ما غادي يخلي 18 ماشي ما يعطيهاش يقول لك اخويا شحال من دوغري في هذا شحال من دوغري انت غتلقى المعلومه الفوقانيه 1 دوغري فيه 0.1 انت لقيتي شحال 1.44 غتقول لهم 1 دوغري يقابل 0.1 غرام باغ لتر اكس دوغري تقابل 1.44 اذا اكس هي 1.44 sur 0.1 غتعطيك اخويا هي 14.4 دوغري لان يقدر يقول لك دابا جبت شحال من غرام باغ لتر وقول لي الدوغري ديالو غيقول لك قول لي يا سيدي الدوغري ديالو من يبدا يقول لي في الدوغري ديالو غنطلع المعلومه الفوقانيه غنكتب 1 دوغري تقابل هذا العدد ونشوف العدد اللي لقيت الرجل دو 3 وغنقول لي الدوغري هي 14.4 مني غتلقى الدوغري 14.4 غيقول لك الدوغري القوسي هو 18 واش طري ولا لا بيان سور طري لان الدوغري اللي عندي هنا اقل من 18 اذا ما كاين حتى مشكل اذا اعيد المره الاخيره
هاد القضيه ديال فري ولا ماشي فري، لا رولاسيون ديكيفالونس جبت السي ا، دوز جبد لا كونسونطراسيون ماسيك، حطها تصنت لعظامك، رجع قرا لي دوني، شوف لي دوني اش فيهم، الا لقيتي فيهم راه تي كونطري الا كانت قل من 10 غرام باغ لتر صافي تهنيتي. ياك اخويا قال لك الطريق قل من 10 وانت راك لقيتي غير 1.44 صافي. وإلا قال لك تي كونطري الا كانت دوغري هي 20، ايوا انت ترجع هذه دوغري. راه دابا قال لك القيمه القصويه ديال الدوغري 20، انت غتقول له مساين وتا نشوف شحال من دوغري في هذه باش تتفكها بهذه المعلومه هذه تتكون في لي دوني. تدير 1 دوغري يقابل القيمه اللي لقيتي تقابل الدوغري ديالك، لقيتي 17 مثلا، غتقول لهم وانا الدوغري 17 ولكن نتوما قلتوا لي ما نفوتش 20 وانا ما فتاش. شرب هنيئا مريئا بالصحه والراحه.